يعني الحواجز الموجودة خارج أسوار المسجد الأقصى والبلدة القديمة لا تعد ولا تحصى. يعني منزلين كتيبة تقول حرب، إشي مش طبيعي. يعني اللي قدر يوصل الله يعطيه العافية.